معلي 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 معلي. لو بتشوف شو صار معي هديك المرة. شو صار معك؟ أنا وماشي بالشارع حزار شو التقيت؟ بشو التقيت؟ ببصيص الأمل. التقيت ببصيص الأمل؟ ايه مثل ما عم اقول لك، طلعت شفته هيك عم يلمع بصيص أمل قدامي. ولك يا زلمة هذا صارنا كلنا صارنا مدري قد ايه عم نفتش عليه، شو عملت؟ ايه ما شو عملت؟ دغري كملت تالي وضليت لاحقة. ولقطته لبصيص الأمل؟ ما عم اقول لك يعني رحت صرت فوت بزروب، اطلع من زروب، فوت كذا، راكد وراه وراكد راكد كل الوقت. ما تقول لي هرب منك بصيص الأمل؟ لا يا ريت هرب مني. وشو صار لك ايه؟ وصلنا كما شو على الحاجز. ايه وشو عملوا يعني؟ ماشي اخذوا وطفوه. طفوا بصيص الامل على الحاجز؟ ايه طفوه طفوه. طب ويا زلمة ما قرب احكيهم شيء انت؟ ما جيت حكيتهم وكذا ما ردوا، هيدا قالوا خلص هيدا خلص. خلص طفوا بصيص الامل. ايه هلا بدهم شيء ثاني. كمان شو بدهم؟ طلبوا اخر نفس.